الزليج التقليدي المغربي ولا ما يصطلح عليه الزليج البلدي، une touche raffinée، une touche de luxe، purement marocain، اللي يمكننا نلقاوها في بزاف ديال الاماكن، سواء سكنية ولا تجاريه. يمكن نلقاوها في des villas، في les appartements، في les fermes، جميع الاماكن السكنية ممكن نضيفوا هذه اللمسة المغربية التقليدية في اي مكان بغينا، que ce soit في les salons، في les réceptions، في les entrées، في les escaliers، في الخصات، aussi في les fermes الفلاحيه، كيمكن نديروها partout. هاد المنتوج التقليدي المغربي كيت adapta مع جميع اشكال السكن، لا العصرية ولا التقليديه، سواء كنديروها بطريقة اللي متوفرة كثيرة في les salons marocains partout، من تحت حتى الفوق في العلو ديالو، اولا كان فقط كنديروها في des touches، des emplacements très spéciaux مع un bon éclairage، وكيعطينا un produit de luxe. بالنسبة للمشاريع التجاريه، حتى هما كيمكن نلقاوها في les hôtels partout، في les riads.